أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. फिर से पढ़े ऊंची आवाज से और एक एक हर्फ को क्लियरली पढ़े. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. से पढ़े इन्ना को इन्ना नहीं पढ़े. इन्ना बस. इन्ना इन्ना बस. फिर से पढ़े. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم. آمنوا استجيبوا. फिर से या أيها الذين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم.
دعاكم لما يحييكم يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه بين المرء وقلبه हमजा को आइन नहीं बनाए फिर से पढ़े بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون عليها या إلي बोला إلي अब अलई नहीं पढ़ना ठीक है फिर से وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة फिर से واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة फिर से पढ़े सब ऊंची आवाज से واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة خاصة और लंबा करें واعلموا أن الله شديد العقاب شديد العقاب عيني है क्या है شديد العقاب फिर से واعلموا واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا
تخونوا الله والرسول يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से एक एक हर्फ को क्लियर करके لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة फिर से पढ़े वालमू से وأن الله عنده أجر عظيم عنده أجر عظيم أجر رن नहीं पढ़ेंगे أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم يغفر يوني ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك फिर से पढ़ें وإذ يمكر يمكروا नहीं है यमकुरु जी أو يقتلوك أو युखरिजूक यहाँ पे क्या है यक़्तुलूका पे यहाँ पर ज़बर है और युखरिजूका में यहाँ पर ज़बर और पेश को मिक्स नहीं करें फिर से पढ़ें वइज़ أو يخرجوك
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم फिर से पढ़े फिर से وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن
أكثرهم لا يعلمون إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون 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 والذين كفروا إلى جهنم يحشرون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون إلى جهنم يحشرون إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف يغفر لهم
ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين ऊंची आवाज से وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير فإن फिर से فإن الله وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم जिस तरह से फ़इन्न है इसी तरह से इन हमजा को आइन नहीं बनाना। फिर से पढ़े वइन निअमल मौला व निअमन नसीर। واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. والله على كل
بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد لاختلفتم في الميعاد ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر फिर से सुने गौर से पेंसिल ऊपर रखें ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور بذات الصدور وإذ يريكموهم إذ التقيتم في
أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم फिर से ऊंची आवाज से पढ़ें وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا फिर से ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور अमूर है या उमूर है फिर से पढ़ें وإلى الله وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا فئة فاثبتوا فئة فاثبتوا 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 واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون फस्बुतू से दोबारा से पढ़ें और पेश को सही से अदा करें فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم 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 فتفشلوا وتذهب ريحكم ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين
الصابرين واصبروا إن الله مع الصابرين مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله ويصدون फिर से पढ़े बता रहा हूँ عن سبيل الله والله بما يعملون محيط وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون
ترون إني أخاف الله أخاف الله والله شديد العقاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.